خير. معانا النهارده طريقة عمل الاوريو تشيز كيك. لاحظت الفترة اللي فاتت ان سعرها زاد جدا وسعر القطعة او السلايز عدى 50 جنيه. خلينا نعملها مع بعض بتكاليف اقل ومجهود بسيط جدا، وصفة سهلة وسريعة. يلا نعملها مع بعض. في البداية هنطحن نص كمية الأوريو زي ما احنا شايفين لحد ما يتكون معانا فتافيت صغيرة. بعد كده هنضيف معلقتين الزبدة اللي اتفقنا عليهم في المقادير، وهنقلب كويس لحد ما الخليط المتجانس يتكون معانا. طبعا هنستخدم الصينية اللي بتتكون من قطعتين زي ما احنا شايفين في الفيديو، وهنبدأ نحط نص كمية الأوريو اللي ضربناها زي ما احنا شايفين، وهنضغط كويس وهندخلها التلاجة لمدة 10 دقايق عشان تتماسك. هنضرب الكريمة لمدة دقيقتين لغاية ما تكون معايا الخليط، وهندخلها التلاجة لمدة نص ساعة عشان تتماسك. في وعاء متوسط هنضيف الجبنة الكريمي وهنضيف الفانيليا والسكر البودر، وهنضربهم كويس مع بعض. وفي اخر خطوة مهمة معانا، بعد ما هنكون ضفنا الخليط على بعض وقلبناه كويس، هنضيف كمية صغيرة من الاوريو وهنقلب كويس زي ما احنا شايفين، وهنضيف الخليط على طبقة الاوريو اللي احنا عملناها في الاول، وهنقلبها كويس ونتأكد ان السطح بتاعها بقى مستوي بالشكل اللي احنا عايزينه، وهندخلها التلاجة لمدة 4 ساعات على الاقل عشان تتماسك. وبعد 4 ساعات هنبتدي نزين السطح بتاعنا بنص كمية الاوريو الباقية، وده هيبقى شكلها النهائي. وبكده تكون وصفتنا خلصت. يا رب تكون عجبتكم، متنسوش تدعمونا بلايك وسبسكرايب على اليوتيوب، واستنونا في وصفات جاية كتير ان شاء الله.